السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن les fractions la partie 2 غادي نشوفو دابا l'addition et la soustraction de deux nombres fractionnaires. نشوفو l'addition الجمع ديال deux nombres fractionnaires. Par exemple on a 2 sur 5 plus 6 plus 5. عندنا هاد لي نومبر دو نومبر فراكسيونير بغينا نجمعهم. واش غنديرو 2 plus 6 égale à 8 et 5 plus 5 égale à 10. Non, c'est faux. هنا واش غنديرو كنجمعو لي نيميراتور 2 plus 6 2 plus 6 على le même dénominateur اللي هو 5. لو dénominateur ما كيتجمعش. البسط المقام لا يجمع، البسط يجمع، المقام لا يجمع. alors le résultat 2 plus 6 8 sur 5. متفقين؟ ردوا لها البال. عندنا par exemple 4. un autre exemple 4 sur 3 plus 3 sur 2. لاحظ هنايا عندنا المقامات مختلفة. شنو خصنا نديرو هنا؟ خصنا ضروري نوحدو المقامات. شنو غنديرو؟ عندنا هنايا 3 وعندنا هنا 2 باش نلقاو ان نومبر مقام موحد. غنديرو 3 فوا 2. هنا نديرو 2 فوا 3. alors on va réduire au même dénominateur. 4 sur 3 égale à 4 sur 3 قلنا 3 غنضربوها فوا 2 و 4 بسط منساوش البسط égale à 4 fois 2 égale à 8 3 fois 2 égale à 6. مزيان، وحدنا المقام الأول نوحدو 3 sur 2. 3 sur 2 égale نحطو 3 sur 2 عادية ونضربوها فاش؟ نضربوها في المقام الأول، le dénominateur, le premier dénominateur. 3 fois 3 3 fois 3 égale 3 fois 3 égale à 9 et 2 fois 3 égale à 6. alors راح حصلنا هنا على مقام موحد 6 6. متفقين؟ هنا غادي نديرو لاديسيون ديالنا 8 sur 6 plus 9 sur 6. هنا عندنا 6 وعندنا المقام موحد، غنحطو المقام الموحد ما كيتجمعش. قلنا لو دينوميناتور ما كيتجمعش. 8 plus 9 égale à 17. متفقين؟ غادي نشوفو دابا الطرح. ناقص عدد كسري ناقص عدد كسري. par exemple on a 10 sur 3 moins 1 sur 6. la même méthode. عندنا هنا 3 في المقام وهنا عندنا 3 في le dénominateur. alors il faut réduire au même dénominateur. خاصنا هنا نوحدو المقامات. غنشدو 10 sur 3 10 sur 3 غادي نضربو 10 sur 3 في 6 fois 6. 10 fois 6 égale à 60 et 3 fois 6 égale à 18. حدنا المقام الأول غنوحدو 1 sur 6. 1 sur 6 6 غنضربوها fois 3 fois 3. 1 fois 3 égale à 3 sur 18. هنا حصلنا على مقام موحد
متفقين؟ الوغ شنو غنديرو هنا؟ نديرو هنايا لا soustraction sur 18 moins 3 sur 18. غنحطو هنا في لو ريزولتا مقام واحد اللي هو 18. قلنا المقام لو دينوميناتور ما كيتطرحش، كما هنا لو دينوميناتور ما كيتجمعش، حتى في طرح لا سوستراكسيون ما كيتطرحش. متفقين؟ 60 moins 3 c'est 57. انتهينا من l'addition et la soustraction. دابا نشوفو la multiplication، الضرب. la multiplication تجيكون عندنا la multiplication de deux nombres fractionnaires. اول حاجه باش الضرب بسيط ما كنحتاجوش نوحدو. par exemple 4 sur 5 fois 7 sur 3. هنا مباشرة كنديرو 4 fois 7. المقام كنضربو في مقام، ولكن لاحظوا عندنا الضرب. الا كان عندنا الضرب شرط يكون الضرب، كنضربو هنا المقام في المقام 5 fois 3. alors 4 fois 7 il égale à 28 et 5 fois 3 égale à 15. الضرب بالسهل، الضرب ديال جوج اعداد كسريه ما كنوحدوش المقام. متفقين؟ الا كانت عندنا a على b فوا c على d كنضربو a في c و b في d، كتكون عندنا هذه هي النتيجه. غادي نشوفو طريقه ثانيه ديال الضرب. باغ اكزومبل الا كان عندنا 50 par exemple il est quand même 50 sur 100 fois 6 sur 3. عندنا 50 نضربوها fois 6 et 100 fois 3. متفقين؟ نديرو هنا لو شونجمون. هاد 50 نقسموها هي 2 fois 5 fois 5. هاد 5 fois 5 هي 25 و 25 في 2 هي 50. متفقين؟ fois و 6 هي 2 fois 3. تبعو معايا. عندنا هنا هاد 100. هاد 100 نقدرو نديرو ليها 5 fois 5 égale 25 fois 2 fois 2. 5 fois 5 25, 25 fois 2 c'est 50, 50 fois 2 c'est 100 et fois 3. هاد 3 هادي هي درناها. متفقين؟ الوغ هنا علاش درنا هاد القضيه كامله؟ فككنا هاد 50 وفككنا 100. علاش؟ باش هنا نتخلصو 3 مع 3 2 مشينا مع 2 5 مع 5 5 مع 5 et 2 مع 2. il ne reste égal à هنايا égal à 1. قلنا العدد هاد 50 sur 100 fois 6 fois 3 sur 3 égal à 1. إلا شفتو هنا الأعداد كبيرة ما غتقولو ما تخرجش 1، ولكن هادي هي الرياضيات لوجيك. غادي نشوفو الآن لا ديفيزيون. لا ديفيزيون هنا دابا نشوفو لا ديفيزيون. لا ديفيزيون دو دو نومبر فراكسيونير. لا ديفيزيون إلا فهمتو الضرب عددين كسريين غتفهمو لا ديفيزيون دو دو نومبر فراكسيونير. tout simplement 6 sur 7 sur 5 sur 9. مزيان. هنا ردو معايا البال واحد الطريقة. عندنا هاد 6 sur 7 غنخلوها كما هي، وهاد القسمة نحولوها لضرب، لكن ملي غنحولوها لضرب هذا غيتقلب لينا، غتولي 9 في البسط و 5 في المقام. لاحظتوا قلبناه. دائما ملي كيكون عندك قسمة عددين
باغ اكزومبل A sur B مقسومة على C sur D كتساوينا A sur B هي كنقلبوها للضرب، القسمة كنقلبوها للضرب فوا D sur C. متفقين؟ دائما ملي كيكون عندنا عدد كسري مقسوم على عدد كسري، عدد كسري الأول كنضربو في المقلوب ديال الثاني. متفقين؟ ألوغ 6 fois 9 et 7 fois 5. Alors 6 fois 9 c'est 54 et 7 fois 5 35. Alors le résultat final. نعطيكم un autre exemple باش نزيدو نفهمو. عندنا par exemple 2 sur 3 مقسومة على 9 sur 10. شنو غنديرو؟ أول حاجة غنكتبو هادي 2 sur 3 هادي هي ونضربوها في المقلوب هذا غيطلع هنا وهذا غيجي هنا. متفقين؟ هي 10 sur 9. الوغ كملو العملية ديالنا عادية، نديرو 2 fois 10 et 3 fois 9. شنو تعطينا؟ 2 fois 10 20 3 fois 9 c'est 27. متفقين؟ عندنا هنايا باغ اكزومبل هنايا عندنا 20 باش نزيدو نختازلو. هنا الا بغينا نزيدو نختازلو هنا 20 sur 27. 27 قابل القسمة على 9 غادي تعطينا 3. 20 غير قابل القسمة على sur 3. الوغ هنا كتسمى هادي النومبر فراكسيونيل إيريديكتيبل، ميمكنش نزيدو نقسموه إيريديكتيبل. هنا خاص يكونوا بجوج قابلين القسمة على نفس العدد. متفقين؟ فغنكون وصلنا للنهاية ديال لا بارتي 2 في لي فراكسيون. نتلاقاو ان شاء الله في التمارين. الى اللقاء.